ستبدأ قناة ETV تصوير إعلانها الجديد للموسم الجديد يوم 20 أغسطس. مسلسلات القناة في الموسم الجديد: أول مسلسل معانا بعد النجاح في الموسم الأول والموسم الثاني، يتم تصوير الموسم الثالث وهو مسلسل المؤسس عثمان. تاني مسلسل معانا وهو مسلسل الذئب الوحيد، وانضم إلى الموسم الثاني يلشين حافظ أغلو أول المنضمين بدور باريش سارباي. ثالث مسلسل معانا بعد النجاح في الموسمين مسلسل إخوتي. أما عن المسلسلات الجديدة، رابع مسلسل معانا وهو مسلسل لا أستطيع التأقلم مع هذا العالم من بطولة إقتاي بدور العسكري جزائر الذي يعيش حياتين مختلفتين. بعد إحدى المهمات العسكرية يجبر جزائر على إخفاء ماضيه ويتزوج من زوجة جديدة. خامس مسلسل معانا وهو مسلسل عائلة السعيد. قصة العمل: يتحدث المسلسل عن قصة امرأة قاضية. قصة العمل: فهيدة برشيد، يوسف جيم، فايزة سفين. المخرج مراد سارتوش لأغلو. من أهم أعماله الوردة السوداء وكان يا مكان. سيناريو إيفار، شاركت بكتابة مسلسل حطام ومسلسل كان يا مكان، وهي كاتبة متخصصة في الكتب والسينما. سادس مسلسل معانا وهو مسلسل الطيور النارية بطولة باشاك أغلو. بعد أن لمعت في مسلسل القضاء اتفقت على دور البطولة من إنتاج محمد بوزداغ، ومن أعمالها قيامة أرطغرل. باشاك ستؤدي دور شخصية تورنا. العمل سيحكي قصة مؤثرة عن أولاد الشوارع من كتابة عائشة، ومن أعمالها اشرح أيها البحر الأسود. أما آخر مسلسل معانا وهو مسلسل القليل من ضوء النهار، مسلسل درامي بطولة بريك أوكتاي، سيكون شريك سرايا كايا. المسلسل سيحكي عن إليف متزوجة منذ سنوات دراستها وسعيدة. في يوم ما تخسر زوجها في حادث وتكتشف بعدها أنها كانت تعيش في كذبة، وهناك طفل وأسئلة كثيرة لم تتم الإجابة عليها. فرات مدير الشركة التي كانت تعمل بها زوج إليف، وسيدعمها بعد وفاته، لكن خلفه سر غامض.